تعلم مع زكريا. هيا نقرأ. السلام عليكم يا أصدقاء، أنا زكريا وهذا صديقي زيكو، واليوم سوف نتعلم القراءة مع أسماء الحيوانات. هل أنت مستعد؟ هيا نقرأ. أسد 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 فيل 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 خروف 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 ببغاء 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 حمامة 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 ذئب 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 كلب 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 قط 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 دب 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 حصان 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 حمار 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 بقرة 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 ثور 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 دجاجة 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 ديكن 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 جمل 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 سلحفاة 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 ثعبان ثعبان
ثعبان ثعبان تمساح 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 نعامة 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 قرد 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 ضفدع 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 غراب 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 الآن عليك الاستماع واختيار الكلمة المناسبة. أسد. أحسنت. كلب. جيد. ديك. ممتاز. دجاجة. رائع. قط. نعم. جمل. أحسنت. حصان. بالفعل. حمار. جيد. تمساح. ممتاز. بقرة. أحسنت. نعامة. جيد. ضفدع. ممتاز. دب. رائع. غراب. نعم. خروف. أحسنت. سلحفاة. جيد. ثور. ممتاز. انتهى درس اليوم، ولقد تعلمنا قراءة أسماء الحيوانات. نراكم في حلقة قادمة إن شاء الله. لا تنسوا الإعجاب، الاشتراك، وتفعيل الجرس ليصلكم الجديد. دمتم في رعاية الله.